اهلا بكم. الزمالك والدراويش ماتش كرة قدم على ملعب لا يصلح لممارسة الكرة على الاطلاق. ملعب حديقة الفوسفات ده مش ملعب في الدراويش، ده ملعب استاد الاسماعيلية سيء للغاية بكل ما تحمله الكلمة من معاني وتفاصيل. عموما اول حاجة في تيم نادي الزمالك، مفيش تيم في العالم عايز ياخد بطولة وعايز ينافس على لقب يكون المهاجم الاول ليه سيف الدين الجزيري. الجزيري مهاجم بالنسبة لي، هو مهاجم كويس ولكن لا يصلح ان هو يكون المهاجم رقم واحد في تيم نادي الزمالك العظيم. الحاجة رقم 2، حاجة كارثة قسما بالله. اول حاجة بالنسبة لي، وقبل ما نتكلم على الكارثة اللي في تيم نادي الزمالك، لازم اقول لك ان في ظل رحيل 3 لعيبه باك شمال من تيم نادي الزمالك واصابه عبد الشافي واعلان اعتزاله وفي اصابه فتوح حاليا، الزمالك كان محتاج باك شمال وكان محتاج مهاجم سوبر اساسا افريقي في الصفقات دي ويكون قوي ويكون شرس كمان على المرمى. وفي ظل اصابه الونش كنا محتاجين مدافع قوي كمان نتسند عليه. عموما مجلس اداره منتخب ومحترم في 100 يوم عمل انجازات محترمه قادر على تخطي الصعاب بمشيئه الله. الهدف الأسمى ليا كجمهور نادي الزمالك هو كأس الكونفدرالية من الدرجة الأولى للمنافسة على بطولة قارية تانية تدعى كأس السوبر الأفريقي، وماتش كأس مصر أمام الأهلي 8 مارس 7 مساء في السعودية بمشيئة الله. دي أهم حاجة بالنسبة لي الموسم، وإن احنا نعد تيم قوي في الدوري اللي لسه بدري فيه برضو والله العظيم. عموما من وجهة نظر الشخصية، تيم بحجم نادي الزمالك العظيم والعريق في اكتر من 10-12 فريق في مراحل الشباب والناشئين، حاجه في منتهى الغرابه على الاطلاق. مفيش باك شمال واحد يطلع يسند معانا في الموسم، كارثه قسما بالله. من وجهه نظر الشخصيه كارثه بكل ما تحمله الكلمه، حاجه غريبه. لاعب واحد ناشئ يطلع يسند معانا، مفيش. نو كومنت. عموما كل حاجه في الزمالك محتاجه وقت، الوقت هو الحاجه الوحيده اللي انت تقدر تراهن عليها. كبداية جيدة على ملعب لا يصلح لممارسة الكرة على الإطلاق، بقينا أتقل نوعا ما وبقينا نقدم حاجة لها علاقة بالكرة. ما كناش بنعمل الكلام ده لو قبل الصفقات في يناير وقابلنا الدراويش في الإسماعيلية وبالشكل ده والفريق والحمية دي، كنا شلنا 2 و3 مرتاح من وجهة نظر الشخصية. إنما احنا كده كويس خالص. المكسب مش المقياس اللي تحكم بيه على التيم من وجهة نظر الشخصية. لا، ده الزمالك هيبقى افضل والشكل هيبقى افضل والاداء هيبقى افضل، ولكن محتاجين صبر وهدوء فقط. بيدخل دماغي جدا اللاعب الموهوب اللي بيقدر السياقات صح، اللي بياخد قرارات مناسبة نابعة من التفكير المنطقي، نابعة من إدراك وفهم وتفكير منطقي نابع عن الفهم والإدراك والوعي. بيدخل دماغي جدا اللاعب ده هايل وشابوه نادر فرج، لاعب الإسماعيلي صاحب ال 22 عام. وأنا من هنا بقول له حسام حسن لازم يبص على اللاعب ده، لاعب موهوب وهو ده اللي محتاجه منتخب مصر الفترة اللي جاية بمشيئة الله، يكون مستقبل لكرة القدم المصرية بمشيئة الرحمن. نادر فرج قدر يوصل صورة مختلفة عن اللاعب الموهوب، عن لاعب الكرة الموهوب والواعي كمان. شابوه نادر فرج. ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ان عجبك الفيديو حبيب قلبي. دمتم في امان الله.